منهجه علمي هو نور وبيان، فتح رباني من فيض الرحمن، بقواعد صوتية تعشقها الآذان، علم كل الدنيا وأنار الوجدان. في الروضة الشريفة أطفال ما قبل 3 سنوات، كما تعلمنا أن هذه مرحلة الاستماع، وندخل في الفصل الثاني في دار الروضة الشريفة، فصل طيور الجنة. ويغلب على المنهج أن الطفل يستمع إلى أذكار الصباح، إلى أسماء الله الحسنى، إلى الحروف، إلى التهجي، وهو يستمع أكثر منه يردد. تفضل يا أستاذ. اللهم بك رزقنا وبك نستعين وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك رزقنا وبك نستعين وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، عدد خلقه، ورضا نفسه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، وزنة عرشه، ومداد كلماته، ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، عدد خلقه، ورضا نفسه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، وزنة عرشه، ومداد كلماته، ومداد كلماته. رضيت بالله ربا، رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبمحمد، وبمحمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، نبيا ورسولا، نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا، رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبمحمد، وبمحمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، نبيا ورسولا، نبيا ورسولا. There
غير غسالة باء فراشة صاد قلم كاف كعبة كاف كعبة لام ليمون ميم مأذنة نون نخلة هاء هاتف واو وسادة ياء يقول لا إله إلا الله دخل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أنا مسلم دين الإسلام أنا مؤمن رب الرحمن ورسولي خير الأنام وطريقي نور القرآن أنا مسلم دين الإسلام توت توت هذه البيضة يا بسكوت بطر القشرة والغرض منها صو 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 من أحياه هو الله من يرعاه هو الله سبحان الله يا عمر يا ابراهيم ليلك كده متحير انت اللي عرفتني خلك حلو جميل يمكن بابا يمكن ماما يمكن ابله يمكن مالك امك مين محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيب النور صدع النبي من صلى صلاته خلق صفاته يا بخت اللي فضله ماشي يشفع له في مماته محمد نبينا بنور وهدينا من مكة حبيب نوره ساطع مدينة ميدو فوق المية ميدو تحت المية ميدو تحت المية هو بقى يعيش البيت 10 20 50 60 70 80 زي يصلي يخش الجنة ياكل يشرب ويتهنى واللي ما يصليش يتحسر ملايكة في وشه يسوق ويقول يا ماما تقول لي اعمل لك ايه مش كنت بقول لك صلي مش كنت بتهرب مني دلوقتي تخش النار وتعيش مع الكفار قولوا معايا يا مسلمين الصلاة عماد الدين ردي نورها جاكي بار علموها لا إله إلا الله محمد